جماعة، الساعة 3:21. أول مرة بحياتي أروح حق الخال الحزة، والله العظيم أول مرة في حياتي. استغفر الله، كنت أروح له يوم كان تعبان، بس كنت أروح أطمن عليه، بس ببيته أول مرة أي له الحزة. حسيت ما فيني نوم، فقلت لازم أخرع. شلون جيت؟ شلون انا متفق مع السايق ماله انه يبطل الباب. منو؟ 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 صدق منو؟ والله خاف انا. حميد، والله خاف. بسم الله الرحمن الرحيم. بيد الشام، بس كن قدامك. بس محمد، محمد، وراح محمد بعد. محمد، ها ماكو حد والله. محمد، وين محمد؟ وين؟ بسم الله الرحمن وين؟ وين؟ ربك خالص. اول شيء شلون دشيتني؟ شنو؟ ايش فيك؟ ما قاعد اسمع. فيك لا تخليني خل على حكي هذا، والله فادي ربك اعطيك والله العظيم. زين. خالص، شلون دشيت؟ هذا بطل الباب. شلون انت فتش الباب حق الرجال؟ تك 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 باب. شنو؟ تك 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 باب. تك تك بعد شنو؟ باب تك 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 تك. يطق الباب ولا يسوي تك تك؟ لا، باب تك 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 تك. تك تك شنو؟ يبي يطق. تك تك شنو؟ لا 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 لا، تضايق. هلا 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 يا رمانة، هلا يا رمانة، عيب راح العود. عشان صرت مجنون ورب الكعبة، والله العظيم طلعت من طوقي مرة واحدة. اشتكي عليك، ليش داش بيتي؟ انت منو اللي داش عندي؟ الله بالخير. تصبح على خير الخال. وانت من على خير. حبيبي، يلا، تبي شيء حبي؟ ما بلا سلامتك والله. يلا حبي، يلا مع السلامة. الله يسلمك، مع السلامة. انا ساعدك، انا ساعدك. يا خرا.